أقسم بالله العظيم أنا حافظ على الدستور وأن أخلص الأمة. صاحب الجلالة الهاشمية الملك عبد الله الثاني بن الحسين المعظم. إخواني وأخواتي، أؤكد لكم أن الأردن قوي وصامد بثبات. أبنائي وبناتي، أشعر بكل واحد منكم. نعيش حياتنا معا، مجتمعا متآخيا ومتراحما. عائلتي وعزوتي الأردنية الكبيرة الواحدة. يا هلا ابو حسين. الأردنيون والأردنيات حدودهم السماء. جيشا وشعبا ولم نهم رغم ثقل ما نتحمل، وشهداؤنا يشهد لهم التاريخ وحلقوا عاليا رموزا لكل أردني. قدر هذا البلد يوما إلا أن يكون بداية لما هو أعظم.